يبهر جماله يا عرب خاص، رقيب ذوقه والقبالي يغيظهن والباقي غص، من ينظرون في الاحتفالي. مبهر جماله يا عرب خاص، رقيب ذوقه والقبالي يغيظهن والباقي غص، من ينظرون بالاحتفالي. وإذا استوى زايد وناقص يفوز بالكاس المثالي، أخاف ثوبه يوم يرتص يذوب من كثر الدلالي. معزل من القد والنص ندفع وعود والاعتدالي، له برجيم ولا بعد قص، لزر دكتور الجمالي. لا بحرجيم ولا بعد قص، لزر دكتور الجمالي، خطير عقبة ثوبه تقص، لا نزل دع المجالي. لا ماس لا جوهر ولا حص، في مبسمه ورد ولالي، يقص حبله وتاريه قص، ويزيد في بعد اشتعالي. معزل من القد والنص ندفع وعود والاعتدالي، له برجيم ولا بعد قص، لزر دكتور الجمالي. لو نرجسيته طاغية خاص، غالي وقدره دوم غالي، يقعد الدنيا على نص ويقوم الحفل اشتعالي. من الشعبي مختص يفصلوا له نوع غالي، قردالته 20 مع نص، 20 صبه عالتوالي. معزل من القد والنص ندفع وعود والاعتدالي، له برجيم ولا بعد قص، لزر دكتور الجمالي. 5 يراعونه بخصص، تحت قدمه تفرش لالي، ابو هدب خصهن خاص، اقوى من السحر الغزالي. تعال والدنيا تبى فرص، بنطير وين النجم عالي، قل العواذل ما لهم خص، انت فوق.